إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. 9 وصفات حلويات صحية يمكن لمرضى السكري تناولها بثقة. إن أهم تفاصيل العلاج الغذائي لمرضى السكري هو تناول الأطعمة بالكميات المناسبة. عندما يتم الجمع بين الأطعمة المستهلكة في المقاييس الحساسة مع برنامج غذائي يتم تطبيقه دون تخطي وجبات، يمكن تحقيق توازن في مستوى السكر وبالتالي نسب مؤشر كتلة الجسم التي يجب أن تظل تحت السيطرة. مرض السكري هو مرض يمكن أن يستقر في الجسم لسنوات دون أن يلاحظه الناس. مرض السكري، كما يعرفه الناس، يمكن أن يتطور دون أن يلاحظه أحد خلال هذه الفترة، إذا لم يتم الاهتمام بالصحة، ويمكن أن يؤدي إلى ارتفاع نسبة الكوليسترول في الدم، والغرغرين في الأطراف والعمى وأمراض الكلى وانسداد الأوعية الدموية. بالإضافة إلى كل هذه المشاكل، يمكن أن يسبب العجز الجنسي، تغير الشخصية، أمراض الأسنان والجلد والجهاز الهضمي. لا يقل التشخيص المبكر أهمية عن أي وقت مضى. ما هي أعراض مرض السكري؟ السكري -1. الاستهلاك المفرط للمياه وجفاف الفم. الحاجة إلى التبول أكثر. لا تجوع كثيرا وفي كثير من الأحيان. الضعف والتعب بالرغم من الإفراط في تناول الطعام. جلد جاف حكة مهبلية. عدم وضوح الرؤية. خدر وخزة في القدمين. جفاف الجلد، مشكلة حكة. حرقة في اليدين والقدمين. يرتجف بعد الجوع لفترات طويلة. حالة من التهيج. الاسترخاء بعد الوجبات. مدمن على الحلويات. شخير. كل شيء جميل في قرارها. ما هي الأطعمة التي يجب تناولها وبأي مقياس؟ ينقسم مرض السكري إلى النوع 1 والنوع 2 ويتطلب العلاج تحت إشراف الطبيب. ولكن إذا تناولنا موضوع السكري والمغذية بشكل عام، الأطعمة التي يجب تجنبها بدقة: جميع أنواع حلويات الشربات، والعسل، والسكر، والشوكولاتة، والمربى، المعجنات والفطائر والكعك والمعجنات. الصودا والكولا والعصائر والمشروبات الغازية والمشروبات الكحولية. الدهون والدهون المشبعة مثل الزبدة والسمن. يجب عدم تناول اللحوم المصنعة مثل السلام والنقانق ومخلفاتها مثل الكبد والدماغ والطحال والكرشة أبدا من قبل مرضى السكري. الأطعمة التي يجب تناولها تحت إشراف الطبيب: الأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من السكر نسبيا مثل دبس السكر والعنب والموز. الأطعمة التي يجب أن يشارك مرضى السكر فيها: البروتينات، اللحوم والدجاج والأسماك والجبن والبيض والحليب ومنتجات الألبان. الكربوهيدرات، خبز الحبوب الكاملة والبقوليات والحبوب. أغذية الألياف، البرغل والفواكه والخضروات الغنية باللب. والأهم، الكثير من ماء. بصرف النظر عن كل ذلك، يمكن أيضا استخدام المحليات المستخدمة لتذوق السكر في علاج التغذية لمرض السكري. نتيجة للبحث الذي أجرته منظمة الصحة العالمية، أوصى باستخدام مواد السكرين والسكرالوز. بالنسبة للأسبرتام، أحد أكثر المحليات شهرة، يقول الخبراء إنه أحلى 200 مرة من السكر. لسنوات عديدة، تم إجراء بحث حول سلامته، ولكن وجد أنه آمن للاستهلاك بكميات معينة. لا ينصح باستخدامه من قبل مرضى بيلة الفينيلكيتون. هي في شكل بيانات كلها لذيذة، وصفات حلويات مناسبة لمرضى السكري. أخي، أليس مرضى السكر بشرا أيضا؟ ماذا سيأكل هؤلاء الناس؟ ماذا سيفعلون عندما يشتهون الحلويات؟ نسمعك تقول. في هذه المرحلة، يجب أن نشير إلى أن مرضى السكر يمكنهم بالطبع تناول الحلويات.
على الرغم من أن هذا يختلف باختلاف نوع مرض السكري الذي تعاني منه ومستوى تقدم المرض، إلا أنه يمكنك تفضيل الوصفات المحضرة بالسكر الطبيعي دون إضافة السكر المكرر. ومع ذلك، كما قلنا أعلاه، إذا كنت تعاني من هذا المرض، فإن أول ما يجب عليك فعله بشأن طعامك وشرابك هو استشارة طبيبك وعدم اختيار أي وصفة لا يوصي بها. لقد قمنا بإدراج وصفات الحلويات لدينا بأقل نسبة سكر ممكنة أدناه، ولكن يجب عليك بالتأكيد تقييم هذه الوصفات بالتشاور مع طبيبك وفقا لمسار مرضك، ويجب ألا تنسى تناول الطعام باعتدال وعدم المبالغة في ذلك. نحن نعلم أنك تفعل ذلك بالفعل، ولكن دعنا نذكرك مرة أخيرة. لا يوجد سكر مكرر هنا. فطيرة اليقطين المخبوزة. وصفة حلوى اليقطين المخبوزة مع القليل من القرفة. وصفة حلوى اليقطين المخبوزة. وصفة الزبادي بار. الزبادي وبعض العسل والفواكه الملونة والفستق والشوفان. أثناء تحضير هذه الألواح، والتي تعتبر صحية حتى من قائمة المكونات، يمكنك فقط إعطاء الفاكهة فرصة وعدم خلط العسل في العمل أو استخدامه عن طريق تقليل كمية العسل. الخيار لك. وصفة الزبادي. كما لو أن نقص السكر لم يكن كافيا، كعكة خالية من الدهون وخالية من الدقيق وخالية من السكر. وصفة كعكة خالية من السكر. فكر في وصفة لا تستخدم فيها الزيت أو الدقيق أو السكر المكرر، لكنك تحصل على كعكة رائعة ذات قوام لذيذ. فقد كن حذرا. من المهم تناول الطعام باعتدال لأنه يحتوي على الفواكه المجففة والمكسرات. 1 يكفي لتلبية احتياجاتك الحلوة. وصفة كعكة خالية من السكر خالية من الدقيق. ماذا لو كنت تتوق إلى ملف تعريف الارتباط؟ ملفات تعريف الارتباط المكونة من 3 مكونات خالية من السكر. 3 مكونات خالية من السكر. وصفة الكوكيز. أنت تتوق إلى ملفات تعريف الارتباط، لكن في نفس الوقت لا تريد استخدام أكواب مليئة بالسكر المكرر. ماذا ستفعلون؟ بدعم من الفواكه، ستصنع كعكة احتفالية من 3 أو 4 مكونات فقط. خطأ. وصفة كوكيز خالية من السكر ب3 مكونات. من الممكن عمل مهلبية بدون طهي. حلوى الأفوكادو. وصفة مهلبية الأفوكادو. إنه حل للرغبة الشديدة في تناول الحلويات في 15 دقيقة، ويعتبر أكثر صحة من البودينغ التقليدي. ومع ذلك، لا تنسى أن الأفوكادو يحتوي على نسبة عالية من الدهون، وأن الموز والعسل من الأطعمة التي يجب تناولها باعتدال، ويجب تناول هذه الحلوى باعتدال، مثل كل ما تحتاجه لتناوله. حسناً، دعنا نتناولها. وصفة حلوى الأفوكادو. طعم يزداد روعة وأنت تنتظر. القرفة والتين النوم. وصفة النوم بالقرفة والتين. إذا كنت لا تستطيع أن تتخيل أن مزيج التين المجفف والحليب سيعطي نتيجة لذيذة. ستحب هذه الحلوى مع السكر الطبيعي، والذوق الرفيع والكثير من التوابل. سهل التحضير، صعب الانتظار. وصفة القرفة والتين. لذا أردت أرز باللبن. أرز باللبن خالي من السكر وبذور الشيا. أرز باللبن خالي من السكر مع بذور الشيا. إذا كان تناول بودنغ الأرز اللذيذ ذكرى طويلة الأمد بالنسبة لك، إذا كنت تخشى السكر الموجود فيه والأرز، اقترب منه بهذه الطريقة. يتم استبدال الأرز ببذور الشيا، ولا يستخدم السكر في بودنغ الأرز هذا. نقدم لكم الجيل الجديد من بودنغ الأرز. وصفة بودنغ الأرز الخالي من السكر وبذور الشيا. سعادة مضمونة بالكرة. كرات التفاح بالقرفة. كرات التفاح بالقرفة. في بعض الأحيان لا يكفي سحق التفاحة بمفردها، فهذا لا يكفي. في تلك اللحظة، يجب أن تفكر في هذه الوصفة. في غضون 10 دقائق، ستجد الحل الأضمن والأكثر براءة لرغباتك الحلوة بالكرة، دون الحاجة إلى الطهي.
أو هو احرصي على عدم المبالغة، وصفة كرات التفاح بالقرفة. حتى الزبادي سعيد. الكوب الصحي. وصفة الكوب الصحي. عندما تريد الحلوى، ستتمكن من تحضيرها بسرعة في 5 دقائق فقط، وستحصل على تجربة لذيذة أكثر بكثير من تناول ملعقة من الزبادي. علاوة على ذلك، عليك تنويع المكونات. وصفة فنجان صحي. ملحوظة هامة: مرض السكري مرض مزمن، ويجب على الشخص المصاب بمرض السكري أن يتعلم كيف يتعايش مع هذه المشكلة. يحتاج إلى دعم صحته بالتغذية والتمارين الرياضية. الأطعمة المذكورة أعلاه لا تشكل خطرًا على الصحة. ومع ذلك، تجدر الإشارة إلى أن مستوى السكري لكل مريض، وبالتالي مستوى مرضه، يختلف. لهذا السبب، يجب عليك بالتأكيد استشارة طبيبك قبل تجربة هذه الوصفات.